ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم على اليوم في هذا الفيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم واحد جوج موديلات ديال واحد ال client ديالنا من مدينة مراكش، الأخت خديجة. غادي نشارك معكم التكشيطة وقفطان. هكا مثلا الا عجبك شي موديل من هاد الموديلات غتسكرينيه وتصيفطيه لينا. بالنسبة لهاد السيدة هذه هي اللي اختارت الثوب وصيفطاتو لينا، عطينا العنوان ديالنا وصيفطاتو لينا لمدينة سيدي بنور. يعني دابا خيطناها ليها وغادي نرسلوها لها ان شاء الله لمدينة مراكش. غادي نبداو على بركة الله. كما كتشوفوا الموديل ديالها هو هذا مخدوم بالصم وبزواق المعلم. كما كتشوفوا الثوب ديالها، الثوب ديال مبره ثليجه هي اللي خدات الثوب ورسلاتو لينا، ودابا راه خيطناها ليها ان شاء الله غادي نصيفطوا ليها المراكش. يعني كتحط عندنا قبل من العيد. يلا كساله دابا ان شاء الله غادي نرسلوه لمراكش. الا عجبك مثلا هذا الموديل هذا وبغيتي تخدمي عليه، راه تعطينا مثلا تقول لي راه بغيت نصايب بحال هاد التكشيطه هذه، غادي نصيفطو لك. الا ما كانش عندك الثوب، الا ما كنتيش واخده الثوب بغيتي نتكلفوا حنا بالثوب، غادي نصيفط لك الموديلات ديال الثواب ديال الثليجه مبره. يعني عندنا موديلات ديال الثليجه مبره وغادي تختاري منهم اللون اللي بغيتي. وبغيتي هاد الخياطة هذه راه غنديروا لك هاد الخياطة هذه، بغيتيش هاد الخياطة راه كاينين موديلات وحدين اخرين. يعني كما كتشوفوا الخدمة ديالها جات راقية ورائعة ديال هاد التكشيطه هذه. التحتاني راه بالثوب crêpe de soie حرير، يعني هي اللي مكلفة بالثوب، حنا تكلفنا بالخياطه. كما كتشوفوا الموديل ديالها في الصاله ديالها راه évasé، كما كتشوفوا في الصاله ديالها évasé ديال التكشيطه. وبالنسبة للارسال، الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب، يعني راه كتوصلك حتى للدار. في المغرب انا كنرسلوها مع الشركة ديال لوكس، وخارج المغرب مع الشركة ديال FedEx، يعني بجوج فين ما كنتي كيجيبوها حتى للدار. وغادي ندوزو للموديل الاخر ديال القفطان. عندنا هذا قفطان بالثوب ديال الجوهرة، حتى هو رسلاتو لينا الثوب، يعني الثوب هي اللي واخده، درنا خيطناه بالسفيفه حرير والدبانه والدولار. الفصاله ديالو حتى هو راه évasé، الثوب ديالو راه حرير. درنا ليه الحزام ديالو، الحزام ديالو هو هذا. الى عجبك هذا الموديل هذا غادي تسكريني وتصيفطنا في واتساب، غادي نعطيوك الاثواب اللي كاينين. يعني راه كاين عندنا حتى هذا الثوب ديال جوهره، هذه جوهره باقا جديدة، عندنا الثوب ديالها، غنصيفط لك اللوان اللي كاينين وغتعزلي منهم اللون اللي بغيتي والخدمة اللي بغيتي راه غادي نديروها لك. بغيتي تصيفط لنا الثوب غادي نعطيوك العنوان ديالنا وغترسلها لنا ان شاء الله. المحل عندنا راه كاين في مدينة سيدي بنور. كنتمنى ان شاء الله يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بال partage وبالضغط على زر الاعجاب، وخلونا شي تعليق يكون تحفيزي. شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.